بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل وسلم وبارك على نبينا محمد، صلاة تحل بها العقد وتقضى بها الحوائج. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ازيكم؟ عاملين ايه؟ وحشتوني. وقبل ما انسى، لو سمحتم اللايك والشير والسبسكرايب علشان وفعل الجرس عشان يوصل لكم كل جديد. انا هنا كنت في مشوار الصبح بدري، وما ادراكم ما انا الصبح ما بدري. خطبتش من الصبح، مش الصيف من الصبح، ده انا ان لغايه احنا بننام متاخر ونصحى متاخر، فعشان اعمل اعذروني، مشوار بس هو انا بس كنت ضروري عايزه اوديكم الصبح اكتر كان البحر. ممكن انام ساعتين كده واقوم اصلي الفجر وما انامش تاني. والله فايتنا كتير جدا. اليوم ما كنتش نايمه، بس كان اليوم قمر. الهوا بتاع الصبح جميل جدا، المنظر جميل جدا، خاصه مع الدراسه وان الاماكن فاضيه. انا مش بتكلم عن مواصلات خالص، انا بتكلم لو انتوا عايزين تمشوا في شوارع، لو انتوا على البحر، لو انتوا في حته هتلاقوا الاماكن بقت فاضيه، كل واحد في مدرسته. المصيفين مشوا من عندنا الحمد لله بالسلامه يعني. ما تفهمونيش صح خالص. بس بجد النوم لغايه متاخر دوت حاجه كده بتقتل اليوم، وبتلاقي المود وحش قوي. كل شوية يقابلني كده بوست كأنها إشارة، يعني النوم بدري، الصحيان بدري، النوم بدري كويس علشان بيصلح الكبد، النوم بدري كويس علشان المخ، بلا بلا بلا. الفكرة خليك إيجابي، نام بدري واصحى بدري. تاني حاجة إيجابية كنت عايزة أشارككم فيها. في حد عزيز عليا كان وصل لتعليم متوسط، وكان طول عمره حلمه إن هو يكمل، بس الظروف حاجة خارجة عن إرادته ما كملش جامعة، وكان الموضوع دوت عامل له أزمة طول حياته. فجأة كده قريب عرفت إن هو فعلا كمل، وإن هو أخد شهادة عالية، ورغم إن كان سنه كبر عن التعليم بكتير. معاه عيال، وعياله ما شاء الله في جامعات، ومنهم اللي المفروض إن يكون خلص. بس بجد والله حاجة إيجابية إن حد يوصل لحلمه بعد الوقت ده كله، وإن حلمه ده بالذات هينفعه في الكارير بتاعه. ده حاجة جميلة جدا جدا، حاجة مبهجة بتقول لكم يا جماعة كملوا وواصلوا. مفيش، الحلم ما بينتهيش، ما بيقفش عند سن معين. ده يعلمنا كمان إن في ناس مأجلين أحلامها على حاجة. لما أخرج برا مصر هعمل كذا، او لما اسيب المدينه بتاعتي هعمل كذا، او لما الفتره دي تنتهي من حياتي هعمل كذا. لا، مفيش حاجه بتنتهي، مفيش حاجه بتتاجل. ابتدي دلوقتي. الاحلام ما بتخبطش على بابنا، الاحلام احنا اللي بنصنعها. بتحلم، اعرف امكانياتك وابتدي. كنت عايزة أقول لكم برضو إن أوقات وإحنا ماشيين في رحلة الحياة الدنيا بتدينا على دماغنا من غير أي مقدمات، تبقى ماشي جدا وحياتك روتينية عادية قوي، وفجأة بدون أي مقدمات ابتلاء ورا ابتلاء ورا ابتلاء. بتلاقي الابتلاءات محاصراك من كل حتة، ما بتبقاش قادر ترفع راسك. بس والله بتعدي، لاني دوت قانون الدنيا اللي احنا عايشين فيها، ان كل حاجه متغيره، مفيش حاجه ما بتعديش، مفيش حاجه ثابته. بعد ما بتخلص الابتلاءات دي بتلاقي نفسك اتغيرت، ما بتبقاش انت الاول. اتغيرت على اصعده كتير. بس انت خد الحاجه الايجابيه اللي ممكن تكون هتنفعك في خطوه تانية من حياتك. كنت محتاج تكون اصلب شويه، محتاج تعرف اللي حواليك كويس. اتغدر بيك من هنا، عرفت دوت ده بتزداد مع الوقت خبرة بتحتاجها لحياتك. فناخد الابتلاءات دي على أساس إن هي مدرسة بتربينا للمرحلة التانية من حياتنا. مش كل حاجة بتقابلنا بتبقى شر لينا، بالعكس ممكن يبقى كل الخير فيها. وبس كده، أستودعكم الله، ويا رب حياتكم تكون مليانة بالبهجة والإيجابية والعفو والعافية، وبيوتكم كلها تتملى راحة بال، وتتملى رزق وسعة صدر. يلا، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، ومع السلامة.